بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. غنشوفوا ليكزامان ديال الميكانيك دو بوان ماتيريال اي الاوبتيك جيومتريك، ولكن فيه هو غير الميكانيك دو بوان بالنسبه لي فيست بني من 2017 2018 ميبس وجيني ميكانيك جيني الكتريك. بالنسبه للتمرين الاول هو اللي غنصحوا في هذه الحصه، والتمرين الثاني في الحصه المقبله ان شاء الله، حيت التمرين الثاني كيحتاج الورقه حيت كاينه فيه واحد الشكل اللي هو هذا. الا كان يبان لكم من تما معقد شويه، حتى رسمتيه هنا غادي تمسح. اذا خصنا نخدموا في الورقه باش نبقى كل مره نوريكم ونخدموا به. التمرين الاول اللي قال لك دون ان ريفيرونسيال ار او اي جي كا لي كوردوني دون بوان ماتيريال ام سون دوني بار، عطاونا لي كوردوني دوني بار لي فونكسيون دو طون، عطاونا اكس و ايغريك و زد، عطاونا بلي اكس ما هي الا تي، عطاونا بلي ايغريك ما هي إلا تي عامل تي ناقص واحد، وعطاونا زد هي زيرو. صافي. و تي هو لو طون، بالنسبة لتي هو لو طون. بالنسبة للسؤال الأول قالك ديتيرميني ليكواسيون كارتيزيان دو لا تراجيكتوار دو بوان ام، وقال لك اون دودويغ سا ناتور. غتجبدلو ليكواسيون دو لا تراجيكتوار ومن بعد تعطيه الطبيعة ديال هاد التراجيكتوار هادي. إذا بالنسبة ليكواسيون دو تراجيكتوار يعني خصنا نجبدو إيكغيك أون فونكسيون ديال إكس، يعني إيكغيك أون فونكسيون ديال إكس. شنو عندنا حنا؟ عندنا إكس بلي هي تي، وعندنا شنو؟ عندنا إيكغيك بلي هي إلا نشرتي هنا تي في تي تي أو كاري، و تي في ناقص واحد راه هي ناقص تي. إذا انطلاقا من هنا غتعوض تي باش بإكس، يعني غتولي لك إيكغيك شنو هي؟ هي إكس أو كاري ناقص إكس. إذا بالنسبه ليكواسيون دو لا تراجيكتوار عباره على اش؟ على واحد ليكواسيون دو دوزيام اوردر. اذا بالنسبه ليكواسيون دو دوزيام دوغري ولا اوردر حيت رتبه مهم دو دوزيام دوغري، التمثيل الهندسي ديالها كي داير؟ عباره عن شلجم. يعني بالنسبه للتراجيكتوار عباره عن واحد البارابول. صافي. يعني التراجيكتوار ايتان بارابول، عباره عن شلجم داير بحال هكا. صافي. إذا هذه بالنسبة ليكواسيون دو لا تراجيكتوار. اجي نشوفو السؤال الموالي والناتور ديالو. بالنسبة للسؤال الثاني قالك ديتيرميني لي كومبوزون اي لو موديل دو لا فيتيس ا لانستون تي. نجبدو الموديل لي كومبوزون ديال الفيتيس والموديل ديال الفيتيس شحال كيساوي. مزيان. إذا بالنسبة لهنا غادي نمسح. السؤال الثاني غنجبدو في دو ام دون ار اي شنو الموديل ديالها اللي هي في دو ام دون ار. المنظم ديالها نبداو بفي دو ام دون ار. اش كتساوي ليا؟ هي دي ديال الفيكتور دو بوزيسيون سور تي تي بارابور ار. شنو هو هاد او؟ هو لوريجين ديال ار، عليها درت او ام. ام هي البوان اللي عندي هنا. اي شنو هي او ام؟ الفيكتور دو بوزيسيون. حنا خدامين فواحد الغوبير كارتيزيان ولا فواحد الريفيرونسيال كارتيزيان، حيت يعني هنا شنو هي او ام؟ راه ما هي الا اكس فوا اي، يعني تي فوا اي بلس شنو ايغريك فوا جي، يعني تي عامل تي ناقص واحد فوا جي زائد زد فوا كا. زد زيرو، زيرو في كا راه هي زيرو. صافي. اذا خصنا نديرو الديريفي ديال هادي. اذا بالنسبه لفي دو ام دون ار اش كتساوي ليا؟ الديريفي ديال هادشي، حنا هادشي راه غير تقديم، هو يدخل لك الغوبير دو فريني، وحنا بغينا نشوفو داكشي اللي فريني. صافي. باش نزيدو نضبطو. اذا ما هي الا دي سور دي تي ديال اش؟ ديال تي فوا اي، وهنا زائد داكشي ممكن نشرو، يعني تي في تي هي تي او كاري، و تي في ناقص واحد هي ناقص تي فوا جي بارابور شنو؟ بارابور ا ار. اذا بالنسبه لفي دو ام دون ار اش كيساوي ليا؟ هنا غنبدا بالديريفي ديال هادي. اي راه كتنتمي لار، يعني بالنسبه لاي راه فيكس بالنسبه لار، يعني عيد الديريفي ديال تي. شنو هو الديريفي ديال تي؟ راه هو واحد. صافي. واحد بلاش ما نكتبو، يعني كتساوي ليا اي. هنا بالنسبه للجي كتنتمي لار، حيت ار هو اللي عنده او اي جي كا، يعني الجي كتنتمي لار، يعني راه فيكس بالنسبه ليه. ها هي. صافي. هنا غير الجي بلاش الجي، راه فيكس بالنسبه ليه. يعني بالنسبه لهنا ندير غير الشقاق ديال هادي بارابور تي. الشقاق ديال تي او كاري شحال هي؟ هي جوج تي، والشقاق ناقص تي هي ناقص واحد. اذا هذه هي في دو ام دون ار. صافي. هنا هذه هي في دو ام دون ار. بالنسبه للموديل ديالها، حيت قال لي جبت الموديل،
بالنسبه للموديل اللي هو في دو ام دون ار، اش كيساوي ليا؟ هو الجذر داكشي اللي مضروب في اي او كاري، يعني واحد او كاري اللي هو واحد، زائد داكشي اللي مضروب في جي او كاري، يعني هنا شنو عندي اللي مضروب في جي؟ هو جوج تي ناقص واحد مالو او كاري. هادشي اش كيساوي ليا؟ هو الجذر ديال اش؟ د واحد زائد هنا جوج تي ناقص واحد او كاري. شنو هي جوج تي؟ يعني متطابقه هما جوج تي او كاري شحال هي 4 تي او كاري ناقص جوج في جوج تي في واحد اللي هي ناقص 4 تي، وهنا زائد واحد او كاري اللي هو واحد. صافي. اذا بالنسبه للموديل ديال الفيتاس في دو ام دون ار اش كتساوي ليا؟ راه ما هي الا الغاسين ديال اش؟ ديال 4 تي او كاري ناقص 4 تي واحد زائد واحد، راه ما هي الا جوج. صافي. اذا هذا هو الموديل ديال الفيتاس دو ام دون ار، وهذا نخليه عندي حتى نحتاجو من بعد في الغوبير ديال تفخيم. بالنسبه لفي دو ام دون ار راه ما هو الا الجذر د 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد جوج. صافي. اذا نجيو دابا ندوزو للسؤال الثالث. السؤال الثالث اللي قال لك ديتيرميني لاكسيليراسيون. بغينا لاكسيليراسيون هي الديريفي ديال الفيتاس. اذا هنا بغينا لاكسيليراسيون، غنخلي الفيتاس حيت غنحتاجو تنكتبو. بالنسبه لثلاثه لاكسيليراسيون يعني ا دو ام دون ار. شنو هي ا دو ام دون ار؟ راه ما هي الا دي ديال في، يعني الديريفي ديال الفيتاس دي ديال في ام سو دي تي هنا بارابور ا ار، يعني ما هي لاكسيليراسيون ا دو ام دون ار؟ راه ما هي الا دي سور دي تي ديال اش؟ شنو هي في دو ام دون ار؟ في دو ام دون ار هاد الاكسبرسيون ديالها، يعني هنا اي زائد هنا شنو؟ هنا جوج تي ناقص واحد هنا فوا جي بارابور شنو؟ بارابور ا ار. لان دابا يمكن لي نمسح هاد الفيتاس حيت راه كتبتها، غندير لها الشقاق دابا. خصو يبقى يتحط لك هاد النوع التمارين ديال تفريني في ليكزام ولا التمارين، يعني دوز فيه، يعني الغوبير تفريني خصو يولي عندك اعتيادي حيت شفنا فيه بزاف التمارين. ادو ام يمكن شي 4 ولا 5. ادو ام دون ار اش كيساوي ليا؟ هنا الديريفي ديال اي راه كتنتمي لار، يعني راه فيكس بالنسبه ليه، الديريفي ديالها زيرو. هنا الديريفي ديال هادي جي فيكس بالنسبه لار، ها هي جي. غيبقى لي عيد ديريفي د جوج تي ناقص واحد بارابور لو طون. شنو هو الديريفي د جوج تي؟ هو جوج، والديريفي د ناقص واحد راه هو زيرو. اذا بالنسبه لاكسيليراسيون ا دو ام دون ار شنو هي؟ هي جوج جي. وهنا خلي عندي لاكسيليراسيون ا دو ام دون ار اللي خرجت ليا هي جوج جي. صافي مزيان. بالنسبه للسؤال الرابع قال لك ديتيرميني لي فيكتور دو لا باس فريني اللي هما طو و ان، يعني الفيكتور طونجونسيال والفيكتور نورمال وداك بي. قال لك سوشونكو ان داك بي هي داك كا. صافي كا ديال الغوبير كارتيزيان، يعني بي عطاها لينا هو. اذا نجيو نجبدو من هنا. بالنسبه لبي راه عطاها لينا، يعني الغوبير ديال تفريني بالنسبه للربعه شنو هو اللي فيه طو و ان و بي. بي قال لك بلي هي كا. صافي. بي راه عطاها لينا بلي هي كا. شنو غنجبدو حنا؟ غنجبدو طو و ان. صافي غنجبدو طو و ان. شنو هي العلاقه ديال طو و ان؟ طو و ان هنا عندي الملخص. هنا دابا نحط لكم هذا الملخص هذا. بالنسبه للعلاقه ديال طو و ان شنو عندنا بلي الفيتاس شفنا في الغوبير ديال تفخيمي بلي الفيتاس في دو ام دون ار راه ما هي الا الموديل ديال في، يعني في دو ام دون ار فوا طو. صافي. ما هي الا في دو ام دون ار فوا طو. هنا غنحتاجو حتى الفيتاس، وحنا مسحنا الفيتاس، حتى الفيتاس غادي نحتاجها وانا مسحتها. اذا خصني نعاود نكتبها في دو ام دون ار. شنو كتخرجات لينا؟ هي اي، وهنا زائد شنو؟ ديريفي ديال لا الديريفي د هادشي، ديريفي تي او كاري هي جوج تي، والديريفي هنا ناقص واحد فوا جي. صافي عاود درت الديريفي الاكس وال ايكغيك. مزيان. هذه هي الفيتيس اللي خليتها حتى نحتاجها هنا. هنا في الفيكتور طونجونسيال طو، وانا كنقلب على طو. اذا بالنسبه لطو اش كيساوي ليا طو؟ طو يعني انطلاقا من هنا غنقسم هاد في
دو ام دون ار اللي هي الفيتيس. علاش؟ على الموديل ديال الفيتيس، على في دو ام دون ار. اذا بالنسبه لهنا شنو هي هاد الطو هادي؟ شنو هي طو؟ راه ما هي الا الفيكتور فيتيس. شنو هو الفيكتور فيتيس؟ راه هو اي، ياك؟ راه هو اي زائد هنا جوج تي ناقص واحد جي مقسوم على ايش؟ مقسوم على الموديل ديال الفيتيس اللي هو الجذر ديال اش؟ د 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد جوج. صافي. اذا هذا هو الفيكتور طونجونسيال. صافي. الفيكتور طونجونسيال هذا هو ليكسبرسيون ديالته. صافي مزيان. كنظنش انه يمكن نجبدوه بشي طريقه ثانيه تكون احسن، يعني هذه الطريقه يمكن افضل. حنا خرجنا ليكسبرسيون ديالو ديال الشطو. صافي. اذا ناثروا هنايا. بالنسبه لبي هو راه عطاه لي بلي هو كا، وبغيت انا دابا ان حيت طو عندي غادي نرجعوا للبرودوي فيكتوريال. البرودوي فيكتوريال كيمشي بالترتيب، يعني البرودوي فيكتوريال ديال شطو مع ان شنو هو كا، يعني بهذا الترتيب كيمشي البرودوي فيكتوريال. مزيان. يعني هنا الا الا درت البرودوي فيكتوريال ديال كا مع طو شحال تعطيني؟ هي ان. اذا بالنسبه لان باش نجبدو ان دابا، ان شكون كتساوي ليا؟ هي البرودوي فيكتوريال ديال جد كا مع طو. البرودوي فيكتوريال ديال كا مع طو، يعني بالنسبه للفيكتور نورمال ان اش كيساوي ليا؟ شنو هي كا؟ كا راه هي كا. شنو هي طو فيكتوريال؟ هنا طو راه هي هادي. غير هنا غنفرق اي على الجذر والجي على الجذر. يعني هنا غتولي ليا هنا الفوق واحد على الجذر ديال 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد جوج فاش في اي، وهنا زائد هاد جوج تي ناقص واحد علاش؟ على الجذر د 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد جوج فوا جي. صافي مزيان. ونديرو البرودوي فيكتوريال. اذا بالنسبه للفيكتور نورمال هنا ان شحال يساوي لي الفيكتور نورمال؟ هنا هاد واحد على الجذر غادي تخرج، ها هي واحد على جذر 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد جوج غتخرج، وغيبقى لي كا فيكتوريال اي. اذا خصني حتى هنا ندير شنو عندي؟ عندي اي جي كا كيمشي بهذا الترتيب البرودوي فيكتوريال. حنا شنو عندنا هنا؟ عندنا كا فيكتوريال اي. كا فيكتوريال اي شنو هو؟ هو جي. مزيان. وهنا زائد، ها هي زائد، هنا جوج تي ناقص واحد على الجذر غتخرج، جوج تي ناقص واحد على الجذر ديال 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد جوج، ها هي خرجات، يعني هادي عدد. غيبقى لي كا فيكتوريال جي. هانتي كا فيكتوريال جي عكس الاتجاه. اذا كا فيكتوريال جي شنو غتكون؟ هي ناقص اي. كا فيكتوريال جي غتكون ناقص اي. مزيان. اذا بالنسبه للفيكتور نورمال شنو خرج ليا؟ راه هو واحد على جذر 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد جوج جي ناقص جوج تي ناقص واحد على جذر 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد جوج اي. هاد الناقص هادي راه ممكن تدخل تولي هنا زائد، وهنا غتولي ناقص، وهنا غتولي زائد. اذا بالنسبه للفيكتور نورمال شنو هو؟ راه هو هذا. اذا خرجنا الفيكتور طونجونسيال، خرجنا الفيكتور نورمال. وبالنسبه لبي راه هو البرودوي فيكتوريال ما بيناتهم. اصلا عطاوه لينا قال لك سوشونكو بلي راه هو مزيان. هنا بالنسبه للسؤال الموالي اللي هو السؤال رقم 5 قال لك اون دودويغ لي كومبوزون طونجونسيال اي نورمال دو لاكسيليراسيون دو بوين 1. غادي نمشيو نخرجوا لي كومبوزون ديالاش، يعني ديال لاكسيليراسيون نورمال لاكسيليراسيون طونجونسيال. اذا نجيو نجبدو بعدا لاكسيليراسيون طونجونسيال وعاد نجبدو لاكسيليراسيون نورمال. غادي نكملو. وصلنا لخمسة. بالنسبه لخمسة شنو قال لي؟ قال لك اون دودويغ لي كومبوزون طونجونسيال اي نورمال دو لاكسيليراسيون دو بوين 1. اذا غنجبدو داك الكومبوزون ديال لاكسيليراسيون طونجونسيال. صافي، يعني لاكسيليراسيون طونجونسيال نجبدوها غير الموديل وديك الساعه نضربوها في الفيكتور طونجونسيال. يعني بالنسبه نجبدوها غير لاكسيليراسيون طونجونسيال والموديل ديال لاكسيليراسيون نورمال. شنو هما العلاقات اللي عندي ديال هادو؟ عندي بلي لاكسيليراسيون طونجونسيال لاكسيليراسيون طونجونسيال يعني المنظم ديالها ما هي الا دي ديال الديريفي ديال اش؟
ديال الموديل ديال الفيتاس سور دي تي. مزيان. وبالنسبه لاكسيليراسيون نورمال راه ما هي الا في او كاري على الغايون دو كوربير. حنا شنو عندنا اصلا؟ حنا عندنا لاكسيليراسيون يعني ا دو ام دون ار اش كيساوي ليا هي لاكسيليراسيون طونجونسيال زائد لاكسيليراسيون نورمال. صافي. اذا حنا الا بغينا الموديل ديال هذه المندام ديالو الموديل ا دو ام دون ار شيكون هو الجذر المندام ديال لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري زائد المندام د لاكسيليراسيون نورمال او كاري. صافي. هادو هما العلاقات المهمين اللي عندي. نبدا بالاكسيليراسيون طونجونسيال. نجبدو لاكسيليراسيون طونجونسيال ما هي الا الديريفي ديالاش د المندام ديال الفيتاس يعني دي ديال في دو ام دون ار سور تي تي بارابور ا ار. اذا بالنسبه لهنا شكون كتساوي ليا لاكسيليراسيون طونجونسيال هي الديريفي ديالاش دي سور تي تي. شنو هو المندام ديال الفيتاس؟ راه هو الجذر 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد 2. يعني هنا ديالت الجذر 4 تي او كاري ناقص 4 ناقص 4 تي زائد 2. صافي. هادي بريم يعني دي سور تي تي هو الاشتقاق بارابور ا. شنو هو الاشتقاق ديال واحد الفونكسيون؟ هنا ا لا بويسونس ان يعني راه اس واحد على 2 حيت الجذر. شنو هو الاشتقاق ديال اف ا لا بويسونس ان بريم؟ راه هو هذاك ان كيهبط في اف بريم في اف ا لا بويسونس ان موان 1. هذا هو الاشتقاق ديال اف ا لا بويسونس ان. يعني نهبطوا داك ان هنا عندنا اس واحد على 2 واحد على 2 ها هي هبطات. وفاش غنضربوها في الاشتقاق ديال هادشي اللي داخل في الداله اف الاشتقاق ديال 4 تي او كاري. الاشتقاق د 4 تي او كاري شحال هو؟ هو 8 تي. الاشتقاق د ناقص 4 تي هو ناقص 4. الاشتقاق د جوج زيرو. وفاش غادي نزيد نضربو في هاد الفونكسيون اف اللي هي 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد 2 على بويسون شنو ان. حنا ان عندنا هنا هي 1 على 2. وشنو عندي؟ راه نقص منها 1. 1 على 2 ناقص 1 شحال هي؟ هي ناقص 1 على 2. صافي مباشرة. 1 على 2 ناقص 1 راه هي ناقص 1 على 2. صافي مزيان. اذا بالنسبه لنا هاد القاعده راه ممكن نحيدها. حتى النوع الثمانين كيبقى يتعاود في دي زيكزامان ونقدر شنا قبل. اذا بالنسبه لاكسيليراسيون طونجونسيال اش كيساوي لينا؟ هنا بالنسبه لنا هاد 1 على 2 ممكن تدخل على هادي. لاحظ معايا بلي 1 على 2 في 8 تي شحال هي؟ هي 4 تي. 1 على 2 في ناقص 4 راه هي ناقص 2 حيت ناقص 4 على 2 راه هي ناقص 2. هنا 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد 2 اس ناقص 1 على 2 غتهبط لتحت غتولي لي 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد 2 اس اش اس 1 على 2. اس 1 على 2 شنو هي؟ هي الجذر. اذا بالنسبه لاكسيليراسيون طونجونسيال الموديل ديالها غنكتبوه هنا وغادي نخليه راه هو 4 تي ناقص 2 الفوق على اش؟ على الجذر ديال اش؟ ديال 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد 2. صافي مزيان. اذا هذا هو الموديل ديال لاكسيليراسيون طونجونسيال. اذا نجيو دابا حنايا علاش نقلبوا دابا من بعد ما جبدنا لاكسيليراسيون طونجونسيال نمشي نجبد لاكسيليراسيون نورمال. لاكسيليراسيون نورمال اش كتساوي؟ الفيتيس او كاري على الغايون دو كوربير. وهو لاحظتي في السؤال الموالي اللي هو السؤال 6 غيسولني على الغايون دو كوربير. ملي غنجبد الغايون دو كوربير من هاد العلاقه يعني الغايون دو كوربير ما عنديش. اذا ملي غنجبد انا هاد ا ان بقات لي غير هاد العلاقه هاد نجبد منها ا ان. اذا نجيو من هنا نمسحو هاد الشيء هذا ونجبدو الموديل ديال لاكسيليراسيون نورمال اش كيساوي لي. اذا بالنسبه لي انا شنو عندي؟ عندي بلي الموديل ديال لاكسيليراسيون يعني ا دو ام دون ار الموديل ديالها اش كيساوي لي؟ هو الغاسين ديال الموديل ديال لاكسيليراسيون نورمال او كاري زائد لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري رفع الطرفين او كاري. يعني لاكسيليراسيون دو ام دون ار او كاري اش كتساوي ليا؟ الجذر مع الاو كاري كيطير كتبقى لاكسيليراسيون نورمال او كاري زائد لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري. من هنا الا بغينا لاكسيليراسيون نورمال او كاري اش غتساوي ليا؟ هاد لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري تجي من هاد الطرف يعني لاكسيليراسيون دو ام دون ار او كاري ناقص لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري. اذا لا بغينا لاكسيليراسيون نورمال غتكون اما زائد ولا ناقص الجذر. لاكسيليراسيون نورمال راه بوزيتيف حيت هي عباره عن موديل يعني منظم يعني غتكون زائد يعني ا لاكسيليراسيون نورمال غتكون هي الجذر ديال اش؟ ديال لاكسيليراسيون او كاري موديل لاكسيليراسيون او كاري ناقص الموديل لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري. ها لاكسيليراسيون طونجونسيال
ها لاكسيليراسيون. الا بغيت الموديل ديال لاكسيليراسيون انطلاقا من هنا، عندي لاكسيليراسيون شنو هي؟ ا دو ام دون ار، عندي هي جوج جي. المنظم د هادي شنو هو؟ يعني هادي متجهه، المنظم ديالها ا دو ام دون ار، هنا جوج عدد، المنظم ديال جي هو واحد حيت فيكتور يونيتير. اذا المنظم ديال الفيكتور اكسيليراسيون شنو هو؟ هو جوج. اذا هنا التعويض، اذا هنا شنو غتولي ليا؟ لاكسيليراسيون نورمال شنو كيساوي ليا؟ هو الجذر ديال اش؟ ديال لاكسيليراسيون او كاري، يعني جوج او كاري، ناقص لاكسيليراسيون طونجونسيال او كاري. شنو هي لاكسيليراسيون طونجونسيال؟ راه هي هادي، يعني هنا 4 تي ناقص جوج مقسومة على الجذر د 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد جوج، هادشي مالو او كاري. صافي مزيان. اذا بالنسبه ليا هنا لاكسيليراسيون نورمال، اش كتولي ليا لاكسيليراسيون نورمال؟ راه ما هي الا الجذر ديال اش؟ هنا جوج او كاري 4 ناقص هنا اش كتولي ليا؟ 4 تي، يعني الاو كاري الفوق على الاو كاري لتحت. الفوق غتولي ليا 4 تي ناقص جوج او كاري، وبالنسبه لتحت غتولي ليا هنا الجذر مع الاو كاري غيطير، غتبقى غير 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد جوج. صافي مزيان. اذا هنا ممكن نرجع هنا ونمسح هادشي، يعني نفس الطريقه كتبقى تعاود في التمارين، خصك تعقل عليها وما تغلطش في الاشتقاقات وفي الحسابات. صافي الطريقه هي هذيك، خصك ما تغلطش في الحسابات. اذا بالنسبه للموديل ديال لاكسيليراسيون نورمال اش غيكون؟ هو الجذر ديال اش؟ واحد المقام، هنا المقام الموحد غيكون هو هادشي اللي في المقام، يعني 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد جوج. ايوا هنا 4 تي او كاري في 4 هي 16 تي او كاري، هنا ناقص 4 تي في 4 هي ناقص 16 تي، وهنا جوج في 4 شحال هي 8. صافي مزيان. هنا ناقص، ها هي متطابقه هامه، هنا 4 تي ناقص، هي 4 تي ناقص جوج او كاري شنو هي هذه؟ هي 4 تي او كاري اللي هي 16 تي او كاري ناقص جوج مضروبه في اش؟ في 4 تي في جوج، ناقص جوج في 4 تي هي ناقص 8 تي مضروبه في جوج هي ناقص 16 تي. وبالنسبه لجوج او كاري راه هي 4، يعني هنا زائد 4. صافي، حيت جوج او كاري راه هي 4. اذا هنا لاحظ معايا، الا دخلت هاد الموان هنا غتولي ناقص 16 تي او كاري. ايوا لاحظ معايا 16 تي او كاري مع ناقص 16 تي او كاري مشات، هنا عندي ناقص 16 تي او كاري، ولا دخلت هاد الناقص ناقص مع ناقص تولي زائد 16 تي. اذا هنايا ها هي ناقص 16 تي او كاري زائد 16 تي او كاري مع هاد الناقص مشات، شنو بقات ليا؟ 8 ناقص 4. شحال هي 8 ناقص 4؟ راه هي 4. اذا بالنسبه لاكسيليراسيون نورمال شنو هو ليكسبرسيون ديالها؟ هو الجذر ديال اش؟ قلنا 8 ناقص 4 راه هي 4، على اش؟ على 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد جوج. مزيان. اذا بالنسبه لهنا لاكسيليراسيون نورمال شنو خرجت كتساوي ليا؟ لاكسيليراسيون نورمال راه هي جذر 4. شحال هو جذر 4؟ راه هو جوج، وهنا مقسوم على اش؟ على جذر 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد جوج. اذا هذه هي ليكسبرسيون د لاكسيليراسيون نورمال. بالنسبه لاكسيليراسيون نورمال كتساوي ليا الفيتيس، الموديل ديال الفيتيس او كاري على الغايون دو كورفير. حيت دابا في السته شنو قال لك؟ قال لك ديتيرميني لو غايون دو كورفير دو لا تراجيكتوار اون فونكسيون دو طون. اذا غنجبدو الغايون دو كورفير انطلاقا من داك العلاقه بالنسبه للسته. الغايون دو كورفير. اذا هنايا شنو عندي انا بالنسبه للسته؟ شنو عندي؟ عندي بلي لاكسيليراسيون نورمال اش كتساوي؟ هي في او كاري ديال الغايون دو كورفير. يعني انطلاقا من هنا الغايون دو كورفير شنو هو؟ راه هو يعني لاكسيليراسيون نورمال اش هبط، يعني هو في او كاري على لاكسيليراسيون نورمال الموديل ديالو. يعني الغايون دو كورفير شنو هو؟ بالنسبه للموديل ديال الفيتيس راه هو هذا، غنرفعو او كاري يعني الجذر د 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد جوج او كاري مقسوم على لاكسيليراسيون نورمال. شنو هي لاكسيليراسيون نورمال؟ هي جوج على الجذر جوج، ها هي على شي حاجه، ديك الحاجه تضرب الفوق، هنا تضرب في جذر شنو
4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد 2. صافي مزيان. اذا بالنسبه للغايون دو كوربير شايفو كيساوي ليا هنا الاو كاري، صافي هنا الاو كاري يعني مع الجذر غتمشي غتبقى غير 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد 2. وهنا جذر، شنو هو الجذر؟ هو اس 1 على 2، يعني 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد 2 اس 1 على 2. هادشي مقسوم على اش؟ مقسوم على 2. اذا بالنسبه للغايون دو كوربير اش كيساوي ليا؟ هنا عندي هانتي 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد 2، 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد 2، يعني نفس الاساس. هنا اس 1 وهنا اس 1 على 2، غنجمعوهم في وحده تولي 4 تي او كاري ناقص 4 تي زائد 2. غنديرو 1 زائد 1 على 2. شحال هي 1 زائد 1 على 2؟ ها هي 3 على 2. هادشي مقسوم على اش؟ على 2. صافي. وقال لي التمرين هذا راه يقد يتحط لك بحال بنسبه كبيره. هذا التمرين هذا كيتحط بزاف، هو التمرين اللي معاه كيتعاود في بزاف ديال الامتحانات. اذا بالنسبه للغايون دو كوربير هو ليكسبرسيون ديالو اون فونكسيون ديال شكل الطون. اذا هكا كنكونوا سالينا هذا التمرين الاول. غنشوفكم في حصه مقبله مع التمرين الثاني ان شاء الله اللي غنخدموه في الورقه، حيت هذاك ضروري تخدموه في الورقه حيت فيه واحد الشكل ما يمكنش ترسموه هنا وتخدم عليه. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله.